هذه صور تنقل لحضراتكم على الهواء لأبناء مصر الذين يتنادون من أجلها والذين يهتفون لها. مشاهدينا، نتوجه بهذا الحديث إلى المصريين الموجودين بميدان التحرير. هذا نداء من أجل سلامتكم. من فضلكم عودوا إلى بيوتكم. وصلتنا معلومات مؤكدة أن هناك عناصر إثارية تستعد للتوجه إلى الميدان، وهي تحمل كرات من اللهب مشتعلة. نرجوكم عودوا إلى بيوتكم حرصا على سلامتكم. إلى كل من يعرف شخصا موجودا في ميدان التحرير ويشاهدنا الآن، نرجوكم اتصلوا بذويكم الموجودين بميدان التحرير وأخبروهم أن التلفزيون الوطني المصري أذاع هذا النبأ بناء على معلومات مؤكدة وصلته أن هناك عناصر إثارية تستعد للتوجه الآن إلى ميدان التحرير تحمل كرات من اللهب وتريد إشعال الميدان. من فضلكم عودوا إلى بيوتكم. أيها المواطنون المصريون الشرفاء في كل مكان، إلى كل من له قريب في ميدان التحرير، من فضلكم اتصلوا بذويكم، أخبروهم أن التلفزيون المصري أدعى أن هناك معلومات مؤكدة وصلته أن هناك عناصر إثارية تستعد للتوجه إلى ميدان التحرير، وهي تحمل كرات مشتعلة من اللهب وتريد إشعال الميدان. عودوا إلى منازلكم حرصا على سلامتكم، حرصا على سلامتكم وحرصا على سلامة مصر. ودعوا قوات الجيش تتخذ مواقعها في الميدان حرصا عليكم وحرصا على مصر. إلى كل من له قريب أو قريبة في ميدان التحرير، نرجوه أن يتصل به أو بها الآن. هناك معلومات مؤكدة وردت إلى التلفزيون المصري أن هناك عناصر إثارية تستعد للتوجه الآن إلى ميدان التحرير، وهي تحمل كرات مشتعلة من اللهب تريد إشعال الميدان. نرجوكم ونرجوهم أن ينسحبوا من الميدان فورا وأن يعودوا إلى بيوتهم حرصا على سلامتهم وعلى سلامة هذا الوطن. الصور التي ترد إلينا هي لشباب ورجال وشيوخ يهتفون من أجل مصر. مشاهدينا في كل مكان من أرض مصر الطيبة، يحذر التلفزيون المصري المواطنين من وجود سيارة دفع رباعي سوداء اللون تحمل لوحات معدنية جمرك السويس تتنقل بين مناطق المطرية المنيا المسبير وأعلى كوبري 15 من مايو. ينزل منها 4 أفراد أو 5 منهم سيدات ينضمون للمسيرة التابعة لعناصر تنظيم الإخوان ويقومون بإطلاق الأعيرة النارية على المواطنين، وهو ما يهدد الأمن القومي المصري. وقد شاهد هذه السيارة الزملاء العاملون في الأخبار المسموعة. وكانت عناصر مسلحة تابعة لتنظيم الإخوان قد أطلقت النار بشكل عشوائي من فوق كوبري 15 من مايو أثناء مسيرة لهم بعد ظهر اليوم. وقد تمكنت كاميرات التلفزيون المصري من تصوير هذه العناصر أثناء قيامها بإطلاق النار عشوائيا على المواطنين أسفل الكوبري. ومن جانبها أعلنت وزارة